نسيت من ما محضره ولا كاتبه، قلت تحكي من وحي خيالي للذكرى افضل يكون تظهر وتطلع من القلب للقلب. خل اتذكرها وارجع اقولها. في السفر الصراحه يعني ما ثقيت بالشركات الموجوده بالعراق. امر الفيزا يعني حساس وصعب، وهاي اول فيزا الي يعني اريد احصل عليها، فمو من الطبيعي انه اجيب اي ورقه واخليها بالملف مالتي. لا، هاي السنه يكون اقل شيء $3000 او $3500. هاي السنه زودوها. اي فالافضل انت تخلي من 3500 حد واعلى. اداره الهجره البرومانيه هي المسؤوله عن اعطاء الفيز للاجانب. انت ما يجاوبك، سيله السلام عليكم انت جهزت اوراق نقدم لك لو لا، ما يجاوبك حتى شكرا ما قل لك. ميز مثل ما ميز الطعام، وبكراسي تقريبا 3 كراسي، وحاطين بطل ماي وورقه وكاميرا، ومنها كاميرا ومنها كاميرا ومنها كاميرا، وفتحه صغيرونه ومكان توقف فيه من يجي القنصل من الداخل. انا تفاجأت انه هي مقابلي وانا قاعد، وكل الاسئله اللي سالها انا سمعتها. انت تعمل؟ اقول له انا اعمل، ما اروح اقول له اي اعمل بهيجي فلان وبهيجي فلان وبهيجي مكان وراتبه. لا، قال هذا الحساب بنكي يعني صحيح. طبعا وجه اختلف وكان جدي يعني بسؤال. شاف الصور قبل قال لي انه رساله كانت مكتوبه لا تقلق ان سوف يتم تعويضك بالدروس التي يعني فاتتك. السلام عليكم، رجعت وياكم فيديو تكمله الجزء الثاني من قصه رحلتي من العراق الى رومانيا. طبعا الجزء الاول كان كلش عفوي، كنت انا واصدقائي بحديقه طالعين، فصارت عصريه كلش، والولد قريب سكنهم كان موجودين، فراحوا بقيت بس انا وحدي. قلت ما دام عندي مجال خل اصور الجزء الاول. فتحت الكاميرا والله وجاي اتمشى بالحديقه واصور، فسولفت القصه كلها من شلون جتني الفكره، شلون قدمت على المنحه الرومانيه، شلون جاني القبول، وكل هاي التفاصيل مثل ما شفتوا بالفيديو الاول. بس الصراحه من شفت الفيديو ما عجبني، كان دقته مو ذاك المستوى، وكان كاميرا تتحرك كثير، فقط الصوت كان شويه زين. صراحه كنت مصور يعني القصه كامله من اول ما قدمت على المنحه الرومانيه وجهزت اوراقي لحد ما وصلت لرومانيا وسجلت بالجامعه وسكنت بالسكن، كلها صورتها. بس قلت خلي اسويها اجزاء، شفت الجزء الاول فقلت خلي اسويها اجزاء. من نزلت الجزء الاول التصوير كان ما واضح، والدقه هم قلت بالمونتاج والتقطيع والهاي، فقلت لا لازم اصور فيديو احكي بيه القصه تكملتها بس يكون افضل. والله جبت معدات، جبت كاميرا، جبت ميكروفون. الجزء الاول وصلت لمرحله انه جاني القبول الجامعي، ورحت لصاحب العمل اللي اشتغل معاه دكتور اسامه وبلغته بالامر. اي فوالله من قال لي الله يسهل لك وبالتوفيق. فبعدها شنو بلشت اجراءات الفيزا. نسيت من ما محضره ولا كاتبه، قلت تحكي من وحي خيالي للذكرى افضل يكون تظهر وتطلع من القلب للقلب. خل اتذكرها وارجع اقولها. طبعا الفيديو الاول الجزء الاول كنت قلت قطعه اجزاء وانشره على الانستغرام وعلى التيك توك وعلى الفيسبوك بس. هاي كانت فكرتي، انه فقط مقاطع صغيره وانزلها على المواقع التواصل الاجتماعي. ما كانت فكرتي انه اسوي باليوتيوب. والله من نزلت اليوتيوب والحمد لله يعني جو المشتركين تقريبا حاليا 280 والفيديو يمكن وصل 5500. فقلت خل ابلش بعد. ايوه وشفت دعم، والله دعم من الاهل، دعم من الاصدقاء، دعم من الناس اللي حبوا لي انه ابلش بهذا المجال. انا تعبت من هكذا، خليها انا ودي اسولف براحه بعد. يا رب الكاميرا ما تخلص شحن لان ما فيها شحن، وكنت احاول هواي يعني امور تصوير واقطع فخلص الشحن تقريبا يعني. والله صار تقريبا اكثر من ساعه ونص انا احضر، يلا بلشت هسه اصور جسمي. المرحله الاولى هي تقريبا تعتبر مرحلتين. المرحله الاولى هي حصول على القبول الجامعي، بها اوراق وبها انتظار وبها تعب وبها هواي تفاصيل ودفع فلوس. هاي كلها
من ضمن المرحلة الأولى. المرحلة الثانية هي الحصول على الفيزا. من ضمن الأوراق الحصول على الفيزا هي لازم يكون عندك قبول جامعي، والقبول الجامعي لازم تدفع تكاليف السنة الدراسية الأولى اللي هي تقريبا ايش قد، مثلا من 2000 إلى 3000 يورو حسب سنتك الدراسية انت ايش قد راح تدفع. تمام. وتأمين سفر، وعدم محكومية، وملف القبول اللي حصلت عليه، الاوراق البدايه مال شهاده الميلاد اسمه والشهاده الثانويه وشهاده البكالوريوس اذا كنت ماجستير. كل ذني الاوراق اللي موجوده، وراح اصورهم ان شاء الله، راح اصور فيديو كامل لهن وانزله كذا اما على الانستغرام والتيك توك يا اما على اليوتيوب. فوالله لازم بعد ما حصلت على القبول الجامعي لازم ادفع ارسل الاموال للجامعه على مود يدزوا لي ورقه انه انا دفعت تكاليف السنه الدراسيه الاولى اللي طلبتها من عند السفاره. فوالله بعد يعني لازم تفتح حساب بنك. وبالوقت اللي ردت احول عليه كانت هناك الحكومه موقفه التحويلات الى الخارج، ما ادري شنو اللي كان سبب فيها. تقريبا بشهر السابع تقريبا 20 25 او هيك ذني الايام، فكان ماكو تحويلات. عنده حساب مصرف التنميه ما يحولون. رحت كل البنوك اللي موجوده بش اسمه ما يحولون. وكذلك رحت مصرف التجاره اللي هو هذا يكون افضل مصرف التجاره، تي بي اي يمكن، على اساس هو افضل مصرف موجود يعني بالعراق تحويلات للخارج. هم رحت له قالوا لازم تسوي حساب، وحسابي يتطول يعني من اسبوع الى اسبوعين، وبعدها يلا نقدر نحول لك. فالامور صارت كلش يعني بوقتها، يعني ال 15 يوم خلصن قبل، يعني بعد لها باقي يومين او 3 وانا بعدني ما محول للجامعه فلوس. فهاي اول مشكله اللي هي صارت لي قبل لا اقدم على الفيزا، انه شلون ادفع الفلوس من العراق لرومانيا. فكل المصارف اللي راحت لها بالوقت هسه ما اعرف، هسه يجوز اكو تسهيلات او امور تختلف. بس العام بشهر السابع الوقت اللي كان من 17/7 اجاني القبول لحد يوم تقريبا 2/8 لازم انا اكون مسدد الجسم 15 يوم فقط، مسدد تكاليف السنه الدراسيه للجامعه. والله قبل لا يخلص تقريبا يوم 30/7 الحمد لله حصلنا صديق ابوي عنده صديقه باستراليا، فتواصلنا وياه قلنا اخوه ننطي المبالغ بالعراق هي كلها بالدولار، وهو من هناك يحولهن للجامعه. انا طلعت كل المعلومات، وهي الجامعه نفسها ترسل لك الايبان مال الجامعه، السوفت كود، اسم الجامعه واسم البنك، كل هاي التفاصيل ينطونك اياها الجامعه من الحصل على قبول جامعي. يقول لك على هذا الحساب تحول الفلوس مالت الجامعه، وتكتب اذا واحد حول لك اياها وسيط لازم يكتب انه هذه رسوم جامعيه للطالب مؤمل حنين، كذا هيك تكتب اسمه. فوالله الحمد لله تقريبا يوم 30 يوم 1/8 تقريبا، يوم 30 او يوم 31 من شهر السابع دفع الفلوس، ويوم 1/8 جتني بريد انه الرسوم الدراسيه وصلت، وهاي الورقه تثبت انه دفعت الرسوم الدراسيه. فهاي اول ورقه كانت مطلوبه من الفيزا، الحمد لله حصلتها. القبول الجامعي موجود عندي، ملف الشهادات موجوده عندي. فهسه مطلوب مني السفر. الصراحه يعني ما ثقيت بالشركات اللي موجوده بالعراق، اكو بيهن رخيص اكو بيهن غالي، والكترونيا هم تقدر تشتري، هم اكو رخيص وهم اكو غالي. فما ثقيت، قلت امر الفيزا يعني حساس وصعب، وهاي اول فيزا الي يعني اريد احصل عليها، فما من الطبيعي انه اجيب اي ورقه واخليها بالملف مالتي، لا. فكل الامور سويتها بحذر ودقه وتفاصيل. يعني الورقه الوحده اسال عليها يمكن 1000 سؤال و1000 شخص، لا مو هيك بالغت، بس قصدي يعني اسال واستفسر وما ظل يعني قاعد او شيء، يعني لازم اتاكد من الامر كلش. فوالله قلت لا ما راح اشتري يعني تأمين سفر من العراق، فقلت خاف يسوي لي مشكله او شيء بالسفاره وما يعتمدون عليه. والله فتواصلت ويا واحد، كان عندي تواصل ويا واحد هنا برومانيا، كان عقد عمل هنا يشتغل. فتواصلت وياه قلت له اريد لي تأمين طبي واقدم به على السفاره، قال لي تمام موجود. والله مبلغ التأمين كان غالي مو رخيص. فالمهم دفعته، قلت المهم احصل تأمين روماني
قدم للسفاره الرومانيه افضل ما اخذ عراقي وبيطلع به مشكله. طبعا لا، العراق يجوز زين ما بي اي مشكله، ولحد الان ما اعرف اذا كان يعني تمام وضع التامين اللي تاخذه من العراق او لا، بس انا بالنسبه لي ما قدمت عراقي، قدمت تامين طبي سفر روماني. عندي كلش مهم، كل الورقه اللي طلعها عندي لازم تكون مهمه، هي مهمه لازم تكون صحيحه وما بها اي خطا. فوالله طلعت التامين الطبي ودفعت فلوس، قال لي كم يوم ويوصل لك. تمام. بعدها حساب بنكي، حساب بنكي بوقتها سالت قالوا 2500 دولار، اقل ادنى حد يكون بالحساب البنكي 2500 دولار. ايه، فالحمد لله كان بوقتها عندي 4000 دولار، فخليت بالحساب البنكي، هو نفسيته كان باسم الوالد هو ومن زمان مفتوح، فخلينا بالكشف حساب بنكي، خلينا به الاموال، وطلعت كشف الحساب البنكي اللي هو مالت، هو ما يحتاجون كشف حساب بنكي من البنك، ما يحتاجون مالت اشرف، فقط انه بمبلغ هاي السنه يكون اقل شيء 3000 دولار او 3500 دولار، هاي السنه زودوها. اي، فالافضل انت تخلي من 3500 لحد واعلى، كل ما خليت اكثر افضل لك. الفلوس اذا تخليها بالحساب البنكي اذا الك تفيدك، يعني كانت 5000 6000 افضل. اما اذا كان من صديق عادي 3500 تخليها او 3000 تخليها بالحساب البنكي وتطلع كشف حساب وتودي بدون اي، يعني مثلا انت سويت كشف حساب بنكي قبل شهر، حطيت بيه اليوم الفلوس تمام، وباكر تروح تسحب الكشف حساب بنكي وتودي تقدمه للسفاره للقنصليه للابلكيشن اللي بيها. فهنا الامر كلش طبيعي وعادي ما بيه اي مشكله. فهاي الورقه كملت دفع الرسوم الجامعيه، كملت تامين السفر، وكملت الحساب البنكي. عدم المحكوميه، رحت لبغداد والله يمكن دائره الامن الجنائي هيك اسمها ما اتذكرها بالضبط. المهم فرحت من عندهم، رحت لهم. اول شيء قدمت الكترونيا، تقدم الكترونيا وانت بمحافظتك بمدينتك، على مود من تروح لغادي تستلم الورقه يجيك ملف تسحبه، اول ما تدخل عليهم تنطيهم الملف قبل يقولوا لك يلا. فالمهم اجراءات يعني روتينيه داخل شو اسمه، بس زين مو صعبه، تقريبا ساعتين 3 ساعات كملتها وانطيتها لهم. انطيتها باللغه العربيه، قال احنا راح نترجمها ونصدقها لك. وبعد رحت تقريبا يوم الاربعاء، قال الاربعاء الجايه تجي تستلمها، يعني 10 ايام. رحت تقريبا الاربعاء هاي، رحت بعد 10 ايام رحت استلمتها، كانت مصدقه ومكمله، مصدقه يعني من وزاره الداخليه المهم مصدقه ومترجمه بالانجليزي، ومدتها فقط 6 اشهر، يعني عدم المحكوميه مده 6 اشهر، وبعدها ترجع تطلع وحده جديده. فهاي وحده كملت. بعد شنو اللي بقى عندي؟ فوالله كملت الاوراق وجهزت يمكن الكاملات عندي، فقلت هسه بعد انه اقدم على الابلكيشن على الموقع الرسمي مال السفاره انه احجز موعد المقابله. فبوقتها تواصلت وياي واحد بلغني قال السفير حاليا ما موجود مسافر، وراح تتاخر تقريبا انا بشهر الثامن، يعني تقريبا نص الثامن او بالعشرينات من الثامن، فقال راح يتاخر منا شهر التاسع يلا يجي. فقلت له ماكو مشكله راح اقدم انا هسه، ويمتى ما يجي السفير خليه يجي انا ما عندي اي مشكله وياه. يقولون على اساس انه السفير هو المسؤول عن اعطاء القبولات، بس انا ما اعتقد. اداره الهجره البروماني هي المسؤوله عن اعطاء الفيز للاجانب. اي، فوالله قدمت، بلشت جهزت الفورمه مالت الفيزا، مليتها كامله، وجهزت الاوراق مالتي كلها سكانر، وبلشت وقدمت. فتحت حساب همين على الموقع مال السفاره، وقدمت كل الاوراق وتم الامر، وقالوا تنتظر موعد الفيزا اللي راح يجي 15/9. قاعد اشتغل بالمختبر ووياي ايهاب اخوي هم يشتغل، فجاني ايميل فتحته، طبعا اكيد ترجمه لان ما اعرف اللغه الانجليزيه، فترجمته وقالوا لي موعدك يوم 17/9 تجي الى موقع السفاره الرومانيه ببغداد، ومقابلتك تكون الساعه بالعشرة ونص. اليوم هو 15/9 وجاني الايميل تمام. موعد مقابلتي بالسفاره اللي هو يوم 17/9. طبعا من يوم ما قدمت على السفاره وانتظر موعد المقابله،
لحد يوم ما اجاني الموعد. هاي الفترة انا كنت عايش بدوامة وخوف وقلق وتوتر. اول مقابلة بسفارة بحياتي، اول فيزا راح اطلعها، اول فيزا اوروبية راح اخذها على جواز ابيض، ما بي ولا تأشيرة، وتوني مطلعة قبل اشهر او قبل سنة ب 2023 شهر 11 طلع 2023 شهر 11 انا طلعته. فكل هاي الافكار والامور كلها تدور براسي، ودايخ وخايف وكلهن. انا صرفت فلوس، انا تعبت، انا سنه كامله ابحث واجهز بالاوراق، ووالدي هم من الله ينطيه العافيه والصحه هو اكثر الاوراق مش بيهن انا بالشغل، بس اروح اطلع الاصليه. هو التصديق هو كله هو يصدقها، التصديق كله هو يروح كل ما تجيني ورقه واكمل هاي يروح يصدق لي اياها من الخارجيه. الله ينطيه الصحه والعافيه. اصلا هو كان عائلتي ومن ضمن والدي برأس الهرم هو كان الداعم الأول لي وعائلتي كلها. من فوالله فالأسئلة كانت هواي، المقابلة بالعربي بالإنجليزي، شنو الأسئلة شنو هاي. فالمهم كل هاي التفاصيل تدور براسي. فأنا قلت بدال ما أظل أفكر وما أدري شنو هاي، خل اعتمد انه هي قالوا انه تقدر تجيب لك مترجم حسب ما استفسرت. وهاي قال يقدر تجيب اذا باللغه الانجليزيه يجيبوا لك مترجم وهو يترجم لك، بس هنا راح يكون يعني عندك يعني راح يقل شانس ماضي. المقابله راح تكون مترجم هو الوسيط وراح يسالني وانا راح اجاوب. فقلت خل احضر الاسئله اللي راح يسالني اياهن. طبعا هو 4 أو 5 كلمتهم ما انطوني ولا واحد انطاني قال لي هيك راح يسالونك هيك، هو اللي هم المفروض محصلين على الفيزا. ما حد، واحد يقول لي مقابله بانجليزي، واحد يقول انا ما قابلت بس انطيت الاوراق، ما اعرف شنو. المهم فما اعتمدت على اي شخص من ذولا. قلت بنفسي والله جاذبيتي موجود. فبلشت شنو الاسئله اللي ممكن يسالون بالسفاره الرومانيه، شنو الاشياء. فظليت اكتب وابحث بالجوجل وجاذبيتي وباليوتيوب. المهم لخصت تقريبا من 50 سؤال، كتبتهن وطبعتهن ورتبتهن وسحبتهن على ورقه وظليت احفظ بيهن. يعني السؤال وجواب مالته اللي راح اجاوبه. طبعا الجواب ما حفظته اي جواب ما حفظته بالنص، بس اعرف شلون راح اجاوب عليه. مثلا يعني سالني سؤال محدد، مثلا انت تعمل، اقول له انا اعمل، ما اروح اقول له اي اعمل بهيك فلان وبهيك فلان وبهيك مكان وراتبك، لا فقط السؤال انت تعمل، نعم اي اعمل. مثلا قال لك ايش قد راتبك، تقول له سعر راتبك. مثلا والدك يعمل، اي يعمل، وين يعمل. لمن يسالك سؤال يعني بتفاصيل يلا تحكي التفاصيل. اما اذا سالك سؤال مباشر انت تعمل، قل لي اي انا اعمل. والدك يعمل، اي نعم. امك تعمل موظفه، اي موظفه. لمن يقول لك تمام وين موظف والدك، وين موظفه والدتك، وين كذا كذا كذا، متزوج ما متزوج مدري شنو، هاي التفاصيل. من يريد يطلب من عندك تفاصيل يا تحكي انت، مو يقول لك والدك موظف يقول لك اي والدي موظف وبهيك مكان ويستلم هيك راتب وعندنا، لا خطا هذا الشيء. واهم شيء تكون بالمقابله، طبعا جايين على موضوع المقابله وهاي بعدين شيء. فوالله جهزت 50 سؤال وطبعتهن وظليت اقرا بيهن واحفظ وشنو السؤال ومنه وتفاصيل وكلها إيه لحد ما جاني موعد المقابله. انا محضرهن تقريبا. موعد السفاره مالتي بال10:30، فطلعت بال7. قلت اروح اوصل غادي من وقت افضل، هي لو بال10 لو بال9:30 لو بال10 ما اتذكرها بالضبط، بس اعتقد بال10 او بال9:30، مو بال10 اي بال10 او بال9:30. فالمهم بال7 والله شايف بغداد انت شلون ازدحامات. فاخذت لي تاكسي ورحت صعدت للسفاره. اي والله الطريق وما ادري شنو. والله صراحه بوقتها يعني بغداد حسيتها حلوه، شوارع ودخلنا بالخضراء في مدينه حلوه. وهم دخلنا بعدين لما وصلت من السفارات شفت الشوارع والبناء والهاي، فشي والله حلو ببغداد. البناء والعمار والبناء التحتيه شويه افضل من قبل. طبعا هاي العام، هالسنه يجوز افضل لان السنه هم اشتغلوا بها هواي. يلا يديم الامن والامان علينا يا رب. فالمهم والله وصلت السفاره طبعا سفاره العراق اول بدايه تروح للامنيه، حمايه المنشات اللي هي الامنيه، تروح تسجل انت بطاقتك الوطنيه.
يسجلون اسمك ورقم البطاقه وما اعرف هاي التفاصيل. بعدين يقول لك تعال روح وياه، يوقفك مقابل باب السفاره ويضغط زر الجرس وانت تنتظر. انت هي كاميرا من هاي الجهه، تنتظر انت مقابل الباب. فمن يشوفونك على الكاميرا يجون تقريبا يعني 5 دقائق 10 دقائق. انا تقريبا انتظرت 10 دقائق او اقل 10 دقائق انتظرت. كانت امك وياي يعني بنيه جايه هي واخوها قبلي كانوا موجودين. فالمهم فاثنيناتنا خذونا وقفونا مقابل الباب ودقوا الجرس. انتظرنا شويه تقريبا 10 دقائق او اقل. شافوا اول البنيه فتحوا الباب. طبعا كان قفل لنا 10,000 قفل. فتحوا القفل الباب الداخلي. المهم قالوا بس انت اول وحده. قال انت اوقف. دخلت البنيه. اي انا ردت ادخل ويا ردت ادخل يعني من فتحوا الباب. قال لا انت انتظر على ما نودي البنيه. فالمهم سدوا الباب ورحت اسمعهم انا من يشدون الباب والقفل شك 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 حاطين 3000 قفل. اقول لك وين عايشين؟ والله ما ردت احكي المدينه بس قلت لا. المهم والله تقريبا راحت البنيه 5 دقائق وهاي رجع انفتح الباب. دخلت انا رحت اطلع قبل لقدام. قبل هذا قال لي وقف وقف بالله ستوب بالانجليزي. قال لي ليش؟ فقال لازم نفتشك. فوالله وقفت وفتشنا ما ادري شنو. قال تعال. هو يمشي قدامه واحد وراي داخل سجن. واحد قدامي مشي. المهم دخلنا على هاي مالت الجهاز. خلي شكو شيء عندك محفظتك الاوراق مالتك فلوسك ساعتك ما ادري شنو كلها تنزعها تخليها على الجهاز طاسه ويدخلها من الجهاز وانت تدخل من الجهاز الثاني من السونار. فوالله دخلت اسمه عادي امور طبيعي حاله اي تفتيش انت شايفه بالغلط. بعدها ردت تاخذ الساعه وردت تاخذ اغراضي ومدري شنو المحفظه. قال لا فقط الملف تاخذه وياك تدخله. قلت له تمام. كل الاوراق اللي عندي تقريبا مخليها بالجنطه جبتها وياك. قلت خاف احتاجها. اخذت بس الاوراق الرئيسيه ورحت دخلت لجوه اللي شو اسمه. خذاني هو فتح الباب. دخلنا لقيت البنيه قاعده ميز مثل ما ميز الطعام وبكراسي تقريبا 3 كراسي وحاطين بطل ماي وورقه وفارغه. وتقريبا من هنا فتحه صغيرونه وفوق كاميرا ومنها كاميرا ومنها كاميرا ومنها كاميرا وفتحه صغيرونه ومكان توقف به من يجي القنصل من الداخل. القنصل يجيك من الداخل ويسوي لك المقابله. طبعا معلومه مهمه، اي شخص حتى وين كان كاريزما وشخصيه وما يهتم وكذا وهاي، الانسان من طبيعته يخاف من المجهول. اي شيء مجهول ما يعرف عنه يخاف من عنده. طبيعه البشر هاي كلها. فانت شخص اول مره بحياتك تقدم على فيزا، اول مره بحياتك راح تروح السفاره، واول مره بحياتك راح تسافر خارج بلدك. يعني ولا مره راكب الطياره ولا مره طالع برا البلد مالتك. فهنا يكون قلق وتوتر وخوف وامور يعني كثير راح يمرون بها هاي الفتره او بعد فتره ان شاء الله بعد ما يقدمون يحصلون على قبول جامعي ويقدمون على السفاره. فهذا الامر منتهي من عنده. عادي تخاف عادي تقلق عادي شو اسمه، بس المهم بوقت المقابله ذني كلهن لازم تنساهم. كلهن ذني لازم يروحن من عندك. الخوف والقلق والتوتر ذني يضيع عنك، ذني يخلي انك اذا قال لك والدك موظف قل له اي ابوي متزوج هيك والله من الخوف. فهاي الاشياء لازم انت ذني الشعور اللي تشعر به لازم تنساه. تاخذ نفس شو تسوي اي شيء. تدخل على اليوتيوب كيف تتخلص من التوتر، تدخل على اي مكان وجي جي بي تي اي شيء. المهم انت بوقت ما يصيح باسمك ويقول لك تعال تواقف قدامه، طبعا هو هذا عارف بكل التفاصيل، عارف علم النفس، عارف لغه الجسد، عارف اشياء هوايه. فهو مو هيك يعني شخص عادي جايبينه، لا دارس عندنا التفاصيل ويعرف الشخص من نظرته. فانت هاي كل هالتفاصيل لازم بوقت المقابله تروح من عندك تنساهن. كون شخص واثق من نفسك. يعني شنو هو صح عندنا خوف وتوتر، شنو دي يصير؟ هو سؤال يسالني انا اجاوبه، هيك خليها ببالك. فالله يسهل لكل واحد راح يحصل على القبول الجامعي وراح يقدم على الفيزا اذا ذني الايام او بعد السنه الجايه. فالمهم والله دخلنا
طولنا تقريبا، طولنا يعني اذا اقول لك انا وصلت دخلونا بالعشرة، اتذكر بالعشرة او بالعشرة تقريبا دخلونا لحد تقريبا يمكن ساعتين، العشرة يمكن ل 12 احنا قاعدين، باردة الدنيا، شغلين سبال نسبت بيها وباردة وغرفة صغيرونة. فضلت نسولف انا بالميت، في من قدم اللي كان من قدم اللي ما ادري شنو هاي التفاصيل، لحد والله ما اجى تقريبا الساعة 12 اجى طبعا الملابس المهم تكون ملابس نظيفة، مو تلبس لك قاط ولا تلبس لك تراك، لا تلبس ملابس قميص وبنطلون بس تكون يعني مرتبات وساعة وعطر وتسريحة حلوة، تكون يعني منظرك حلو لطيف. ورا ساعتين جا القنصل وقفهم قال بالانجليزي هلا وهلا ويلكم، شنو ذا التفاصيل حكاهم بالانجليزي يعني ويلكم، اهلا وسهلا بكم بالسفاره الرومانيه، اعرف ايش وصاحبنا يا اول وحده، فقال لها سالها سؤال، قال لها تحبين المقابله تكون باللغه الانجليزيه لو باللغه العربيه؟ سالها هذا السؤال باللغه العربيه، يعني هيك حكاها باللغه العربيه الفصحى، طبعا هو مو لغته العربيه مو كلش قويه بس يعرف يتكلم اللغه ويفهم. قالت له والله اتمنى باللغه العربيه لان اللغه الانجليزيه مو قويه. فوالله انا تفاجأت انه هي مقابلي وانا قاعد وكل الاسئله اللي سالها انا سمعتها، فقلت يعني تقريبا الاسئله اللي سالها هي نفسيتها راح يسالني لي. فوالله شكو سؤال سالها حفظت الاجابه، انا حافظ الاجابات قبل واعرف شلون راح اردن. هاي النقطه هنا من قالها لغه عربيه لو لغه انجليزيه وهو تكلم باللغه العربيه، هنا الهم اللي كنت شايله اذا قلت بالمقابله باللغه الانجليزيه راح، بحيث التوتر والقلق والخوف انتعشت. والله شي خذت نفس وارتاحت، قلت تمام لغه عربيه يمي ساحتي، هذا هو ان شاء الله راح ابدع بالاجابات. فوالله الحمد لله بلش يسالها كل سؤال يساله انا خزنته هنا وعرفت الاجابه اللي راح يجاوبني اياها، اذا كانت نفس الاسئله مو نفس الاسئله عادي لغه عربيه يسالني باللغه العربيه اجاوب باللغه العربيه. والافضل افضل نقطه بهاي انه كل التفاصيل والجامعات واللي اسمه انا تواصلت وياها بنفسي، وانا حصلت قبول بنفسي وكل الاجراءات سويتها بنفسي، فهاي تكون اهم خطوه. هاي تكون اهم خطوه للشخص اللي يقدم. اما اذا يقدم من خلال المكتب فلازم يتفق وياهم يدربونه على المقابله، لان اكيد هذا نفسيته اللي راح يقدم له مار بهاي المرحله وعنده كل التفاصيل اللي مار بها وبالمقابله وراح ينطيها له، يعني تجربته ينقلها، تجربته مثلا هسه انا بما انا عندي مكتب واقدم للطلاب، اي طالب راح يكمل يقدم يمي بالمكتب موعد السفاره والفيزا بعد ما ناخذه له راح ندربه على كل التفاصيل اللي والاسئله اللي بالضبط راح سالتها انا، تجربتي انا كلها انقلها له. تمام، فهي افضل نقطه راح يحصلها اذا اراد هو شخص ثاني يقدم له، واذا يقدم نفسه الله يوفقه. انا مسوي قناه على التليجرام اسمها طريقك الى رومانيا، طبعا ملخص مالت ما نقول سنه نقول 6 اشهر انا ابحث واسوي واعرف كل هاي ال6 اشهر انا نزلتها بالقناه هاي، كل التفاصيل والتجارب اللي مريت بيها منزلها، كل الاسئله اللي ببالك هنا اول ما عرفت الدراسه برومانيا وجيت تقول شلون دراسه برومانيا ما عندي اي معلومه، تدخل هاي القناه تليجرام راح تلقى بيها كل شيء منزله وكل شيء واضح وكل شيء يعني كل الامور اللي ببالك والتفاصيل والتخصصات والاسعار وقوائم الجامعات والجامعات المعترف بيها وتكاليف المعيشه كل هاي التفاصيل ننزلها انا بالقناه. حتى من نزلت مره عرض مال جامعه كرايوفا بس خلصت جامعه كرايوفا بعد، هم كذلك تنزل عروض للجامعه، فكل التفاصيل تلقاها بهاي القناه اسمها طريقك الى رومانيا، الرابط راح تلقاه موجود يا اما على صفحاتي بالانستغرام والتيك توك يا اما تلقاه جوا بالصندوق. فهي هاي القناه راح تساعدك تقريبا لحد اليوم وانا اصور هذا الفيديو تقريبا اكثر من 25 شخص راسلوني انه هاي القناه يقول بسببها قدمنا احنا بنفسنا. طيب طبعا اكو اشخاص شواذ اللي يتفقون وياك وتتعب وياهم وتجهز لهم الاوراق كامله وتاخذ من وقتك وجهدك، وبالاخير من تقول له تمام دز اوراقك على مود نقدم لك يكنسل كل هاي الامور ويطقك، حتى ما يجاوبك سيل السلام عليكم انت جهزت اوراق نقدم لك لو لا، ما يجاوبك حتى شكرا ما يقول لك. فهاي الشواذ شويه يعني
الله يخلصنا من عندها. المهم نرجع لموضوعنا. فوالله عرفت الاسئله كامله اللي بدا يسالها. سالها سؤال يعني كلش انا كنت ماخذ بالي من عنده وحذر بي، وقلت خلي اشوف لي جواب مناسب، يعني جواب يكون ذكي، انه ما يظل يعيد علي السؤال اكثر من مره او ما يخطئني او ما يخليني مرتبك بهذا السؤال. سالها قال اذا خلصت الجامعه تعودين لبلدك ترجعين للعراق؟ قالت له لا ابقى برومانيا. فهذا الجواب خطأ بشكل مو طبيعي. طبعا ما اعرف البنيه حصلت القبول الجامعي، حصلت الفيزا او لا ما اعرف، بس هذا الشيء خطأ. انه تقول هو راح ينطيك الفيزا انه انت راح تدرس تمام وترجع لبلدك، فانت لازم تثبت له بالمقابله، تثبت له انه انت راجع لبلدك. شلون؟ هاي بعد التفاصيل تبقى يمك، شلون تثبتها؟ كل منو له طريقته. ايه فالمهم والله كملت البنيه، وهم كان عندها مشكله انه فلوسها جايبه بس 120، وانا كنت ماخذ وياه يعني فلوس اكثر بالدولار. انطيتها من اللي عندي ومشت اجراءات، لان هو اول ما يجي يقول لك اعطيني الفلوس 160 دولار، اعطيني الورقه الفلانيه، الورقه هاي، الورقه هاي، تبدا يسلم الاوراق ويبدا هو يسالها. طبعا هو عنده بالكمبيوتر بعض الاسئله اللي مطلوبه من عنده، وعنده ملف نفسي اللي قدمته انا بها اسئله اليه خاصه به، فيبدي اي سؤال يساله يعرف الجواب، يبدي يأشر. طبعا اكو كاميرا تصورك هاي الكاميرا كلها هاي تسجل، وبعد ملفك من ينرسل الى رومانيا دائره الهجره، تصويرك والمقابله مالتك كلها هاي تنقل، ملفك كله ينقل مع التصوير والمقابله والاسئله اللي سألوها لك، هاي كلها تروح لدائره الهجره، وهم يفسرون الملف مالتك ويفرزونه ويتاكدون من كل التفاصيل، وبعدها يقررون يا اما يعطونك الفيزا او لا. تتاخر هاي المرحله كلها من تقريبا من 30 يوم الى 45 يوم، او مرات حتى 50 يوم او شهرين، يعني الله تجي الفيزا هاي اذا كانت اكو بيها مشاكل او شيء تتاخر. اما اذا كانت ماكو مشاكل لا، رسميا 30 يوم. والله فخلصت البنيه، انطيتها هاي الفلوس وكملت المقابله مالتها، ورادت بعد ما طلعت وجابت لي الفلوس اللي دفعتها. صار موعد مقابلتي، جيته جاب الاوراق، سلمت عليه ومبتسم ومرتاح، لان كان عندي هم مالت المقابله باي لغه، فكنت مرتاح الحمد لله والشكر وثابت وما متوتر. وقلت اي سؤال يسال علي عندي اجابه، نفس الاسئله اللي سالها عند البنيه حضرت الاجابه مالتي وقلت راح اجاوبهم عليها البنيه. فسبحان الله، اول ما بلش انطيته الفلوس وانطيته الاوراق اللي طلبها، قال انطيني الصور. اول ما سلمت الاوراق مدري شنو هاي، من ضمن الاوراق كانت اكو ملفين بهن حساب بنكي، النسخه المستنسخه انا والنسخه الاصليه. فهو من بدا يقلب بالحساب البنكي فشاف ورقتين، سالني قال شنو ذن الورقتين؟ فقلت له هاي النسخه الاصليه وهاي الكوبي النسخه الثانيه، هاي الاصليه وهاي النسخه الثانيه الاستنساخ. قال هذا الحساب بنكي يعني صحيح؟ طبعا وجهه اختلف وكان جدي يعني بسؤاله. قلت له نعم هاي الورقه اصليه. طبعا انا شويه جاني توتر وخوف، قلت لا خلي اجاوب بشكل طبيعي. فقلت له هاي حساب بنكي صحيح وحقيقي. قال شنو هاي النسخه؟ قلت له اعطيني هاي النسخه، اخذتها من عنده. قلت له هاي النسخه الاصليه، هاي نسخه استنساخ اللي قلت خاف احتاجها فصارت ويا الاوراق. فهمته. قال هاي شو اسمه الحساب البنكي راح نتواصل ويا البنك ونستفسر من المعلومات صحيحه لو لا. قلت له تمام براحتك استفسر، وكل التفاصيل امشي بيها، الاجراءات امشي بيها، ومتاكد انه حساب بنكي وهاي بيلي فلوس 4000 دولار. هاي اول ملاحظه لقاها باوراقي. بعدين رجع على الصور، شاف الصور قبل قال لي نو. ليش؟ الصوره كانت خلفيه الصوره كانت لون بيها شويه لون سماوي، والمفروض هي تكون بيضة ناصعه، يعني بس بياض ما بيها اي لون زياده مرفوضه. فقلت له هاي صوره عاديه يعني بس هذا اللون. قال له قال يجب ان تكون الخلفيه بيضاء. هذا شلون هو حكاها. بس المهم قلت له كيف ومنين مش اسمه؟ قال مو مشكله، روح اطلع هسه خارج السفاره وعلق لك محل تصوير وصور وتعال وارجع مره ثانيه. قلت له يعني موجود اجي يعني اكمل مقابلتي اليوم؟ قال لي نعم. اي والله انا هنا يعني
واطي هو قلبي والله يدق يمكن 1000 1900 دقة بالثانية. بقت سبحان الله بيها إرادة. فوالله طاني الملف كامل، رجع لي فلوس كل شيء رجع لي، انا باعتبار انه ما مسوي المقابله، اخذت منه عند الاوراق وش اسمه هاي. طلعت الباب مقفول، كان دقيته اجاني هو قال لي انتهت، لا اكو مشكله الحمد لله والشكر انه الاوراق جايبني، وهاي هدايه من رب العالمين خلاني اخذ كل الاوراق. فمن رجعت المحفظه من ضمن الملفات الاوراق اللي عندي والاوراق اللي مطلعها قبل موجود عندي صورتين بملف. صلوا عليه ناخر وضوء الشغل، وضغط على الموبايل على مود اشوف الشاشة الأمامية ما جاي شغل على ما ضاعلها، فجاي اشوف الوضع تمام. فالمهم الحمد لله والشكر لقيت ملفي وصورتين، اخذت الصورتين وقلت له ارجع بعد ما احتاج اروح اخذ صور من برا. الحمد لله انا شويه هم ارتاح علي بدل ما اروح اطلع وابحث وين القى يعني مصور، وهذا الوقت الساعه يمكن عبره يمكن بالوحده ونص، ما اعرف شنو الوقت اللي لان حتى التليفونات خلوها برا ما دخلوها ويا بالحمايه مالت السفاره. دخلت قعدت على الكرسي كان هو ما موجود، طلعت اخر ربع ساعه يلا اجي. فصح انا رحت له اعطيت شو اسمه، اول شيء قال اعطيني الصور، اعطيت الصور فشاف الصور مختلفه، يعني شاف الصور تختلف التسريحه وقصه الشعر والقميص همينه، فباوع لي وباوع الصور وباوع لي، يعني اكو اختلاف، يعني ما ماخذني هسه هو. قلت له كان عندي بالحقيبه وخذتني، قال تمام اوكي خذاها. بعدين قال اعطيني الفلوس هم نفس الاوراق اعطاني اياهم من شنو، اخذ الورقه ورقه الملف كله كامل. فبدا يسالني على الاسئله نفس الاسئله سالنا على البنت، جاوبته بكل راحه وكل برود والحمد لله خلصت المقابله بكل الاسئله والتفاصيل. طبعا يوم فيديو ثاني راح انشر او انزل على قناه التليجرام او على حسابي شنو الاسئله اللي سالتها بالضبط، لان حاليا ما اتذكرها بالضبط شنو هي، بس تقريبا اكثر من 22 سؤال سالني. عنده هو لسته قائمه كامله ويسالني، ذكر حتى سالني عن عمل والدي ووالدتي، حتى عن اخوي اذا كان متزوج او لا، هيك كانت الاسئله من ضمنها. فكل هاي الاسئله سالني بيها. فالحمد لله كملت المقابله اللي هي كان اكثر موقف كنت خايف من عنده، اكثر شيء كنت ماكل همه. فهسه شنو بعد المقابله؟ الانتظار انا من الاشخاص اللي اكره الانتظار بشكل مو طبيعي، اكره شيء اسمه انتظار. بس شو نسوي؟ الحمد لله هذا الامر، اي شيء تريده بالحياه اذا ما تصبر وتنتظر عليه ما راح تحصله، واذا استعجلت به فهي العجله ندامه. فوالله قلت له تمام، يعني خلصت المقابله. قال خلصت، يمكن قال لي يعني بالتوفيق. وقلت له طيب والجواز ضل عندهم قلت الله يسهل ان شاء الله. وبصمت ووقعت وكل هاي التفاصيل المسؤولة اللي يسوونها بالسفارة. فقلت قال لي تنتظر بعد الجواب من عندنا. قلت له متى تنتظر؟ قال تقريبا من 30 يوم الى 45 يوم يجيك على الايميل مالتك اللي قدمت فيه. قلت له يا الله خير ان شاء الله، الله يسهل. طلعت من باب السفارة لقيت تقريبا يمكن فوق ال 12 من 10 إلى 12 واحد أو 15 واحد واقفين برا، أغلبيتهم عمل وكو بعضهم يمكن هم دراسة. فأغلبيتهم كان يمكن الذكر قال عمل. سألوني شنو الاسم، قلت لهم والله هسه حاليا بوقت ما طلعت بس تعبان وجهدي وش اسمه كله بذلته بالسفارة وما أتذكر أي شيء، بس راح أقول لكم المهمات. قلت لهم المهمات اللي سألنا عنهن. وقال شنو يحكي، يعني حتى هم ما يعرفون انه يا اي لغه، يعني انجليزي او عربي. الحمد لله انه كانت المقابله باللغه العربيه، اكثريتهم فرحوا انه كانت باللغه العربيه. فقلت لهم يلا مع السلامه. دعوا لي الله يوفقك، قلت لهم انتم هم الله يوفقكم ويسعدكم. فوالله طلعت وخذت بعد ورجعت للبيت. هاي ظليت انتظر موعد
الموعد اللي راح يجينا على الايميل مالتي انه خلصت الفيزا مالتك. طبعا عرفت انه بالايميل يدزوا لك فقط انه تعال استلم جوازك بهذا اليوم فقط، اما يقولوا لك ايجابي او سلبي ابد. هاي المده من 17/9 موعد المقابله مالته خلصتها الا حد يوم 14/10. هاي الفتره تقريبا 30 يوم او 29 يوم. فتواصلت ويا الجامعه، قلت لهم انا سويت المقابله هكذا يوم ومنتظر الفيزا لحد الان ما وصلني من عندهم جواب، يعني لحد 30 يوم مده الفيزا. اي شنو الاجراءات؟ دوام بلش وش اسمه، لان هو قالوا انه 1/10 يبلش الدوام سنه تحضيريه. اي فانا اسال على اساس انه الله راح يسهل لي وينطيني واحصل الفيزا واسافر. فهاي سؤال يعني من ضمن فمن ضمن الرساله كانت مكتوبه لا تقلق ان سوف يتم تعويضك بالدروس التي يعني فاتتك وما اعرف عنها التفاصيل. اي قلت لهم الحمد لله انا ما قلقان، قام بسال الفيزا اصلا ولا لا. تقريبا بالليل يمكن بال10 او بال9 او بال9 جاني الايميل.